السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمود سعيد من قناة نيو سيستم تكنولوجي. أرحب بكم في دورة جديدة بعنوان كتل للمبتدئين. طيب الكورس ده هنتكلم فيه عن برمجة الأندرويد والويب عن طريق الكوتلين. أول حاجة هناخدها في الكورس هي عبارة عن بيزكس لللانجوج. البيزكس دي هنتعرف فيها على الانفايرمنتس وازاي نسطب الاندرويد ستوديو وازاي نسطب الاندليجا وازاي نتعامل مع الجي في ام كوماندز. احنا عارفين طبعا ان كوتلين هي مبنية على جافا، فنستخدم جافا فيرتشوال ماشين. زائد ان احنا هنتعرف على ال variables و data types و controls وازاي نكون functions، وكمان هناخد ال object oriented programming approaches اللي هي طبعا بقت مهمة جدا في اي لغة. زائد كمان احنا هنتعلم حاجة اسمها higher order functions، ودي الجانب التاني الموجود في كوتلين، هو فيها الجانبين object oriented programming وجانب ل functional programming. هنتعرف على الجينيركس والداتا كلاسز، دي حاجتين جدد موجودين في كوتلين. وكمان هنتعامل مع الكوليكشن، ودي مجموعة مكاتب كده مهمة اللي احنا ندرسها. وكمان هنتعامل مع الداتا ستراكشر، هنتعرف على اوائل الكونسبتس الموجودة في الداتا ستراكشر اللي هي هتقدر تساعدنا بعد كده في بناء تطبيقات اسرع. وبعدين هنتعرف ازاي اللي احنا ننشئ البرامج على الاندرويد ستوديو وننشئ البرامج على الويب براوزر. اول حاجه هنتكلم فيها هي البيزكس اوف لانجويج. هنتعرف على معظم السنتكس والجمل اللي انت ممكن تلاقيها في كوتلين. ده مهم جدا عشان يبقى ليك مرجع بعد كده عشان تقدر تشوف السنتكس ده بيتكتب ازاي. وبعدين هنبدأ ان احنا نعمل ابليكيشن على الشيل او الديسكتوب، وبعدين نقدر ان احنا نستخدم الكوتلين في الجافا، والعكس صحيح، ممكن نستخدم الجافا في الكوتلين. هنتعرف ازاي نعمل الحركة دي عن طريق الكورس ده. تاني حاجة واحنا هنستخدم الكوتلين مع الاندرويد ستوديو، هنعمل اول برامج صغيرة كده نقدر ان احنا نتعرف بيها على الاندرويد ستوديو، وكمان نتعرف على الاستراكشر بتاع الابليكيشن. وبعدين هنبدأ ان احنا نشوف ايه اللي احنا ممكن نعمله بعد كده. اخر حاجة واحنا هنستخدم الكوتلين على الويب براوزر، بحيث ان احنا نقدر ان احنا نعمل ويب ابليكيشن. وازاي نقدر نشغل الكوتلين بجانب الجافا سكريبت. هو مش هتشتغل بجانب الجافا سكريبت، هي الكوتلين كمان هتتحول لكود جافا سكريبت، لان هي كوتلين منها نوعين، وهي compiled language و converted language. compiled language هي مش كلمة دقيقة جدا، هي interpreted language و converted language. وبكده نكون عرفنا احنا هنعمل ايه في الكورس ده. ده المنهج بتاعنا ازاي هنمشي عليه. اول حاجة هيكون للناس اللي متابعيني على اليوتيوب، اسبوعيا هيكون عندكم مجموعة من الفيديوهات تقدروا تتفرجوا عليها، بحيث ان انتوا تبقوا متابعين على اليوتيوب. يوميا هتلاقوا في فيديو او فيديوهين نزلوا، يعني هيكون 4 فيديوهات في الاسبوع. في 3 ايام اجازة، ايه خدش اجازة. بالنسبة برضو للدارت هتنزل برضو سايد باي سايد كوتلين، ممكن برضو تكون 4 فيديوهات في الاسبوع بصفة يومية، نفس الفكرة. والناس ان هي متابعين على الفيسبوك، هو هتقدروا ان انتوا تشوفوا الفيديوهات عن طريق ان انتوا تدخلوا على المدونة. طبعا المدونة دي هيكون عليها كل درس، زائد الكلام اللي انا قلته في الفيديو مع الكود، زائد ان لو في ملفات تقدر تحملها هتكون موجودة على المدونة. فياريت الناس تتابع المدونة. انت برضو ممكن تتابع الفيسبوك بتاعي، بنزل حبة حاجات لطيفة كده عن لغات تانية برمجية. بس كده. انا لسه ما قفلتش الفيديو. طب معلش، سلام.